خلونا قبل ما نبتدي الفيديو نعمل لايك ليوصل لأكبر عدد ممكن من المتابعين، وشكرا. يعتبر برنامج أوتوكاد من أهم البرامج الهندسية التي تتعامل مع الأبعاد الثنائية والثلاثية. سوف نقوم الآن بالتعريف عن شاشة البرنامج. أولا، شاشة الرسم، وهي مساحة العمل التي يتم الرسم بداخلها. ثانيا، شريط القوائم المنسدلة، وهو موجود في أعلى البرنامج تحت شريط اسم البرنامج، ويحتوي على مجموعة من القوائم المنسدلة كشريط فيل وشريط إيديت وغيرها من القوائم. ثالثا، شريط الأدوات ستاندر الذي يوجد تحت شريط القوائم المنسدلة، ويحتوي على مجموعة من الأزرار مثل ملف جديد، فتح ملف، حفظ. رابعا، شريط خصائص الطبقات layers الذي يوجد تحت شريط الأدوات الرئيسية. خامسا، شريط أدوات الرسم draw، ويحتوي على الأزرار الخاصة بالرسم مثل رسم خط، دائرة. سادسا، شريط أدوات التعديل modify، ويحتوي على الأزرار الخاصة بالتعديل مثل تحريك، تدوير، حذف. سابعا، شريط الحال الموجود في أسفل البرنامج، ويحتوي على مجموعة الأزرار الخاصة بتفعيل بعض الحالات. ثامنا، شريط الأوامر كوماند الذي يتم بواسطته إدخال المعلومات للأوامر. طريقة تنفيذ الأوامر. أولا، الطريقة الأولى من شريط الأوامر عن طريق كتابة الأمر ثم الضغط على زر Enter. ثانيا، الطريقة الثانية من القوائم المنسدلة، فمثلا نستطيع رسم خط من خلال القائمة المنسدلة Draw، نختار فيها تعليمة لاين ويتم تنفيذ الأمر. ثالثا، الطريقة الثالثة الأزرار المساعدة في أشرطة البرنامج، فمثلا لرسم خط نضغط على زر لاين من شريط الأدوات Draw فيتم تنفيذ الأمر. معلومات توضيحية. أولا، في حال نفذنا الأمر وأردنا إنهاءه نضغط على زر Escape أو Enter أو الزر اليميني للماوس. ثانيا، أثناء تنفيذ الأمر يمكن إلغاؤه بالضغط على زر Escape. ثالثا، يمكن تكرار الأمر بعد إنهائه أو إلغائه بالضغط على زر Enter أو الزر اليميني للماوس وإعادة طلبه. رابعا، يتم مشاهدة الأوامر التي يتم تنفيذها في شريط الأوامر كوماند، ويتم تكبير منطقة الأوامر بالضغط على زر F2، وبالضغط عليه مرة أخرى يتم استعادتها إلى الوضع الطبيعي. نتمنى أن يكون الفيديو قد حقق الفائدة المطلوبة. لا تنسوا الاشتراك بالقناة، وشكرا.